السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن موضوع هو صفقات النادي الأهلي. النهاردة أو من شوية أعلن النادي الأهلي عن رحيل بيرسي تاو لنادي قطر القطري. طبعا بيرسي تاو كده كده من اللعيبة اللي كان منتظر رحيلها عن النادي الأهلي الفترة اللي فاتت، وكان بيقدم مردود مش كويس. ولكن الأهلي دلوقتي استغنى عن واحد من الأجنحة اللي كانت متاحة في سكواد النادي الأهلي وفي قائمة النادي الأهلي. احنا دلوقتي بنسأل سؤال مهم جدا: أين إدارة النادي الأهلي؟ فين إدارة النادي الأهلي؟ فين الصفقات؟ النهاردة احنا داخلين في يوم 14 يناير، عدى نص شهر في الانتقالات وإدارة الأهلي مختفية. مفيش كلام عن صفقات، مفيش كلام عن مفاوضات جارية مع لعيبة أجانب أو مع لعيبة محلية. هل إدارة الأهلي كانت شغالة على ملف الصفقات من قبل يناير؟ هل إدارة السكاوتنج، لو في إدارة سكاوتنج في النادي الأهلي موجودة، آه، محددة شغلها ومحددة الصفقات اللي هتبقى موجودة عند النادي الأهلي آه، من قبل ما شهر يناير يبدأ؟ ولا إدارة النادي الأهلي كانت نايمة في العسل ومكسلة تشتغل، أو مش عايزة تشتغل؟ الله أعلم. فين صفقات النادي الأهلي وفين شغل إدارة النادي الأهلي؟ سمعنا من قبل ما يناير يبدأ ومن بعد مباراة باتشوكا، علشان النادي الأهلي خسر ماتش باتشوكا وكان جمهور الأهلي ساير جدا وغضبان. فسمعنا بقى ان النادي الاهلي هيتعاقد مع ونجات، والنادي الاهلي مستني شهر يناير، والنادي الاهلي مخلص مع لعيبه كتير ومستني يناير علشان يتعاقد مع لعيبه، والاهلي ممضي لعيبه ومستني يناير عشان الاعلان الرسمي، ولكن ده ما حصلش. داخلين في 14 يناير وداخلين على نص شهر يناير، والنادي الاهلي لم يعلن عن اي صفقات في اي مركز في الفرقة اللي حاليا ناقصها وينجات وناقصها مهاجم، حتى مع وجود كهربا لو ممشيش. كهربا كهربا موجود قصدي او مش موجود، مش فارق اي حاجة. وجوده زي عدمه، يعني حتى كهربا لما بينزل الملعب ما بيقدمش اي حاجة. فالنادي الاهلي طبعا محتاج مهاجم مع وسام بني ادم مش انسان آلي. فطبعا وسام هيجيله فترة لا قدر الله ممكن يتصاب، مستواه هيقل، هيتعب. بني ادم محتاج بديل ليه، وبديل قوي محترم. سمعنا ان بغداد بونجاح جاي الاهلي، طبعا ده مش حقيقي وده ما حصلش، وكان جاي زياره لمصر وبتاع. وسمعنا ان بونجاح مضى وبونجاح مش عارف ايه، طبعا رجع على الشمال القطري و... ومفيش اي صفقه طبعا الاهلي مع بونجاح، ومفيش مهاجم بديل لوسام لحد دلوقتي. طب هل هنجيب وينجات محليه واجنبيه؟ سمعنا برضو ان الاهلي بيفاوض ايفرتون، طلعت اداره ايفرتون لا مفيش مفاوضات بيننا وبين الاهلي ومفيش صفقات هتتم. سمعنا عن ونجات تانية أجنبية، بس طبعا مفيش أي تأكيد رسمي ومفيش أي إعلان رسمي من النادي، ومفيش أصلا حتى كلام إن في مفاوضات جارية. طب هل الأهلي مستني إيه؟ طب هل هنجيب ونجات محلية؟ يعني هل هنجيب مثلا زيكو والبابون والبنوبي من زد؟ طبعا برضو مفيش تأكيدات. طب هل هنجيب قلب دفاع؟ سمعنا كلام عن مصطفى العش. طبعا أشرف داري اللي هو أنت معتبره صفقة سوبر وكان جاي مكان بالعيد، من ساعة ما جه النادي الأهلي تقريبا هو مصاب، ما لعبش غير 3 أو 4 ماتشات، وتقريبا ما كملش ال4 ماتشات، يعني هم 3 ماتشات واتصاب تاني وفي الخلفية. فاحنا حاجزين مركز في النادي الأهلي لكل سنة مدافع مصاب طول السنة بنعالجه. فهل ده عيب في الجهاز الطبي، عيب في التدريبات، عيب في الأحمال؟ محدش عارف حاجة، بس دايما الأهلي عنده مدافع مصاب في السكواد، بيخرج من النادي الأهلي ما بنسمعش إنه اتصاب، ما بيجيلوش برد حتى. على مدار بقى السنين اللي فاتت كلها، يعني محمود متولي خرج ما سمعناش ان محمود متولي بيتصاب وبيلعب مع الاتحاد. أه قبلها باسم علي لو تفتكروا زمان كان موجود في الاهلي باك رايت، ما لعبش مع الاهلي قد ما اتصاب، يعني تقريبا طول مدة عقده مع الاهلي بيخف ويتصاب بيخف ويتصاب بيخف ويتصاب. خرج من الاهلي ما سمعناش ان باسم علي بيتصاب، ولاعيبه كتير بقى طبعا في الاهلي كانت بتيجي الاهلي بس هي حاجزه مكان اصابات وبتخرج تلعب، زي برضه محمد محمود جه اتنين صليبي ورا بعض، نسي الكوره وخرج من الاهلي على فيوتشر وعلى فرق تانية ولعب. فموضوع الاصابات في الاهلي ده غريب. فهل النادي الاهلي محضر صفقات؟ هل النادي الاهلي بيتفاوض؟ طب انت مستني مثلا لاخر الميركاتو، اخر مثلا كام يوم في يناير عشان ان الجمهور ما يغضبش من الصفقات مثلا؟ طب احنا اللي هو هنجبر الناس على الصفقات دي، احنا هنجيب كذا وكذا وكذا، والصفقات دي اللي موجودة والجمهور مثلا ما يلحقش يعترض او ما يلحقش يعمل ثورة، اللي هو احنا خلاص احنا في الفترة دي فاضل يومين مثلا على قفل باب الانتقالات، فاحنا خلاص هنوافق على الصفقات دي وهنرضى.
فيعني إدارة التعاقدات في الأهلي أو ستايل الشغل على التعاقدات في الأهلي ستايل عفى عليه الزمن، ومش موجود في حتة في العالم دلوقتي. الناس بتكون محضرة من قبل ما الميركاتو يبدأ، عارفين احنا هنجيب مين، عارفين النواقص اللي في الفرقة، عارفين المدرب محتاج ايه، بنقعد مع المدرب بنشوفه محتاج ايه وعايز يعمل ايه. ده تقريبا ما حصلش في النادي الأهلي، مش الانتقالات دي ولا اللي قبلها ولا اللي قبلها. ووسام أبو علي جه صدفة، يعني ربنا كرمنا بوسام أبو علي ده صدفة كده، ما كانش متخطط له يعني زي ما الناس فاكرة. لا، وسام جيب الأهلي كده صدفة. وطبعا شفنا قبل كده لما كولر اتزنق في مهاجم جاب موديست وما ظبطتش معاه، لان اللي اتقال له اسماء والنادي الاهلي اتقال له هنجيب لك كذا وكذا وكذا وما جاش. سمعنا الانتقالات الصيفيه اللي فاتت تعاقد مع محمد علي بن رمضان، والاهلي ما تمش الصفقه بسبب بقى مشكله ماليه دولاريه، بسبب انه رفض يتعاقد معاه علشان العلاقات مع نادي الترجي ومع التوانسه. ما حدش عارف، برضو اتقال كلام كتير في الموضوع ده. فالنادي الاهلي ادارته لملف الصفقات فيها مشكله كبيره جدا. وطبعا الامر الناهي في موضوع الصفقات في الاهلي ده بعد كولر، او ممكن يكون قبل كولر كمان مش عارف، هو الكابتن الخطيب. وطبعا كابتن الخطيب مش ظاهر على الساحه خالص من بعد ماتش باتشوكا، وتحس انه مختفي كده علشان يعني يتنسي او الناس ما تهاجموش او معرفش. المفروض في وقت زي ده رئيس نادي بحجم النادي الاهلي، افضل نادي في افريقيا وداخل على كاس عالم انديه في شهر 6، وهيلاعب انتر ميامي وهيلاعب بالميراس وهيلاعب بورتو وهيعمل، المفروض انه داخل على بطولة كبيرة والنادي الاهلي عايز يظهر بشكل كويس في البطولة دي. فان هو يعني يجيب صفقات كويسة، ومش يجيب صفقات بقى اللي هو احنا هنتعاقد مع حمدي فتحي الثلاث ماتشات بتوع كأس العالم للأندية. انا مش عايز لعيب يجي يلعب ثلاث ماتشات ويمشي، انا عايز صفقة تبقى موجودة من دلوقتي لحد كأس العالم للأندية، وبعد كأس العالم للأندية تديك سنتين ثلاثة. انت محتاج ناس في مركز قلوب الدفاع. عندك رامي ربيعة كسر ال 30، ياسر ابراهيم كسر ال 30، اشرف داري مصاب، يوسف ايمن كولر مش مقتنع بيه وما لعبش من ساعه ما جه النادي الاهلي، وصفقه جاب دولارات كتير وما لعبش. وده يديك يعني هنت ودليل على اختيارات الفريق السكاوتنج او فريق التعاقدات يعني في النادي الاهلي، اذا كان في فريق سكاوتنج اصلا. فموضوع غريب جدا. النادي الاهلي النهارده داخلين في نص الشهر زي ما بنقول، ومفيش صفقات ومفيش حد بيطلع يكلم الجمهور، ومفيش حد بيطمن الجمهور، ولا صفقات محليه ولا صفقات اجنبيه. دلوقتي ما عندكش باك ليفت، يعني في كلام ان معلول هيتأيد ومش هيتأيد. طب معلول لما يتأيد هو جاهز 100%؟ طبعا انت مع تأييد علي معلول كده كده، معلول اسطوره ولازم يتأيد غصب عن اي حد في النادي. بس هل لما معلول يتأيد هو هيرجع يلعب على طول؟ وهتلعبه في أي مركز؟ هتلعبه جناح ولا هتلعبه باك؟ ولا انت هتأيد معلول علشان ترقع في مركز الوينج ده معلول يقدر يلعب بوينج؟ فممكن نحط معلول نلعبه وينج. طب انت مستني ايه؟ طب يحيى عطية الله لما يرجع هتلاعب معلول ولا هتلاعب يحيى عطية الله؟ ومعلول اعتقد لما يجيب مستواه هيكون يحيى عطية الله رجع. طب انت هتكمل مع يحيى عطية الله ولا هتلاعب معلول؟ هتلاعب معلول وينج وهتلاعب يحيى عطية الله وراه ولا هتعمل ايه؟ محتاج طبعا. في كلام عن مصطفى العش من زد، طب خلص مع مصطفى العش من زد يعني، طمن الجمهور ان في قلب دفاع كان موجود. لا، مفيش اي كلام ومفيش اي حد بيطلع يقول اي حاجه لجمهور النادي الاهلي. جمهور النادي الاهلي كله غضبان ومستني الصفقات. انت متخيل ان سكواد بحجم النادي الاهلي وفريق بحجم النادي الاهلي ما عندوش وينجات غير حسين الشحات؟ داخلين ماتش اورلاندو بايرتس يوم السبت الجاي في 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 افريقيا عشان صدارة المجموعة، ونشوف مين هيصعد اول ومين هيصعد تاني. وداخل بحسين الشحات، لا قدر الله افرض حسين الشحات يوم الاربع قدام الجونه مثلا في الدوري يا عم اتصاب، ان شاء الله ما يحصلش كده. هتلعب بمين يوم يوم السبت في افريقيا؟ طب هتلعب بمين وينج الناحيه التانية؟ مفيش وينجات. هتلعب بمين وينج شمال؟ هتلعب بكريم الدبيس وينج شمال يوم يوم السبت مثلا في ماتش اورلاندو؟ فالناس بتنتقد كولر على الاداء، ماشي كولر عنده غلطاته، ولكن كولر برضه لازم الناس تراعي انه ما عندوش فرقه، ما عندوش نص ملعب، ما عندوش ارتكاز غير مروان عطيه. مروان عطيه لو اتصاب كوكا مستواه بعيد، اكرم مستواه بعيد. الفرقه كلها دلوقتي قايمه على مستوى امام عاشور وتحركات وسام ابو علي. ولما حسين بيفوق، وحسين برضو ماتشاته اللي بيلعبها مش كتير، فلما حسين بيفوق بيأدي كويس، غير كده مفيش. فاحنا نتمنى الفتره الجايه اداره النادي الاهلي تعمل حل في موضوع الصفقات ده، وينجزوا موضوع الصفقات ده عشان الجمهور اتخنق يعني. شكرا، سلام.